السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو القصير. إن شاء الله حبيت نهنيكم من وشحال تديو من الحشو ولا الفرينة ولا العسل في السني تاع بقلاوة. نعطيكم قاعدة، ما تزيدوش خلاص تخمو وشحال تديو. مثلا اي بلاطو عندكم كيما هذا البلاطو 30 على 40، والله هذا 40 على 30، وكاين ما اكثر وكاين ما قل. دائما خلينا نجيو نديرو البقلاوه نحيرو شحال من الحشو. كاينه قاعدة طبقوها في جميع les plateaux عندكم. القاعدة واش تقول؟ تقول اضربي الطول في العرض، الطول نضربوه في العرض. مثلا كاينين البلاطوات كما قلت 30 35، 30 40، كاينين الصغار 25 25، 25 30، وكاين الكبار هذا 30 على 40، وكاين 50 على 50، واللي نطيبو فيهم في الكوشة تاع برا بوميطرة وهكا. نتيا هنايا اي بلاطو عندك طبقي هذه القاعدة. واش تقول القاعدة؟ اضربي الطول في العرض. مثلا 30 في 35، نضربو 30 في 35 نلقاو 1050، يعني كيلو و50 غرام، كيلو و50 غرام. الحشو نديرو كيلو و50 غرام. العسل دائما العسل والحشو تاع المكسرات يكونوا كيف كيف. اذا درنا الحشو 1000 كيلو و50 غرام، اكيد العسل حديري كيلو و50 غرام. هنا مستحب ديما زيدي 100 غرام على العسل وعلى الحشو. الفرينة دائما ايضا نقصي شوية، مثلا 50 غرام هذيك نقصوها. واللي حابة معليش دير كيلو و50 غرام، وهذيك اللي يقعد هذيك العجينة نديرو بها القريوش مش مشكل. روحوا البلاطو اللي فيه 30 عرض و40 طول، نضربو 30 في 40 تعطينا كيلو و200 غرام. الحشو والعسل كيلو 200، كيلو 200 غرام. كما قلت دائما نزيدو في الحشو، نديرو مثلا كيلو و300 غرام، والعسل كيلو 300 غرام. الفرينة نقدروا نقصو 100 غرام، نديرو كيلو و100 غرام فرينة. البلاطو تاع 50 في 50 نضربو 50 في 50 تعطينا 2 كيلو ونص، 2 كيلو و500. الحشو نديرو 2 كيلو و500، العسل 2 كيلو ونص، ديما نزيدو 100 هنا و100 هنا. والفرينة ايضا نقصو مثلا 100 ولا ما تنقصيش، ديري واللي يقعد لك نديرو بهم القريوش. هذه هي القاعدة، قاعدة حفظيها. بقيتيش تخمي واش ندير الحشو، مرات ديري قليل مرات ديري كثير. هذه هي، نضربو الطول في العرض يعطينا الكمية المطلوبة في اي بلاطو تستعمليه. وان شاء الله انتظروني، راح ندير معكم سني بقلاوه روعه شكلا وبنه. السلام عليكم وصحة فطوركم.